السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في قناة وصفات مجربة. في الفيديو السابق أعطيت خلاصة بسيطة على بعض المكونات والفوائد ديال الحلبة. وقلت لكم أني غنقدم لكم وصفة للسعال والربو وضيق التنفس من ضمن هذه سلسلة وصفات وخصائص الحلبة. في هذا الفيديو غنقدم لكم ان شاء الله علاج سهل وبسيط لهذا المشكل ديال الربو وضيق التنفس والسعال، ولكن المفعول ديالو خطير جدا ومفيد. هي مكونين بساط فقط. غنحتاجو جوج مكونات اللي هما بساط ونقدروا نقولوا انهم متوفرين، ولكن المفعول ديالهم فعال. بقاو معايا باش نعطيكم او نقدم لكم الوصفه. كما ذكرنا أن الحلبة عندها فوائد عديدة جدا، وأن المكونات ديالها ذكرناهم بخلاصة في الفيديو السابق. نذكر معكم اليوم بعض الفيتامينات قبل من نعطيكم الوصفة اللي غنديروا اليوم. الفيتامينات اللي كتحتوي عليها الحلبة فهي مهم كثيره، ولكن المهمه اللي كنحتاجوا ليها في الجسم ديالنا عفوا هي فيتامين الف، فيتامين باء، فيتامين د وهاء. هذا المكون البسيط اللي كتشوفوا قدامكم فعلا كيحتوي على هاد الفيتامينات. والحلبة يعني هي نبات وعظيم، له فوائد عظيمة وغذاء، وهي سهلة في الهضم، كتكون يعني سريعة في الهضم وسهلة. هي اللي كتقوي المعدة كتعاون الجهاز الهضمي على الهضم وعلى تسهيل عملية الهضم. اذا ننتقلوا دابا الان للوصفة ديالنا اليوم اللي كان يعني اللي وعدتكم بها من اللي غتكون في ضمن هاد السلسلة هذه ديال الحلبة، باش نعطيكم المكونات اللي غنحتاجو فيها. كما قلنا هاد الوصفه هذه خاصه بالناس اللي كيعانيوا من مشكل ديال الربو وضيق التنفس، وايضا كت مفيده في السعال والنزلات ديال البرد بالتجريب. يعني انايا راه تنعطيكم شي حاجه اللي هي مجربه. ان شاء الله نبداو الوصفه ديالنا كتكون كما قلنا من مكونين. غادي نحتاجو فيها الحلبه، بذور الحلبه، وغادي نحتاجو فيها الزبيب، وغادي نحتاجو فيها كاس ديال الماء. ونبداو دابا الوصفه ديالنا. غادي ندعموا هذه الوصفه بواحد الزيت اللي هو ايضا ديال الحلبه. ان شاء الله نوريكم الطريقه ديال الوصفه ونهضر لكم كيفاش نطبقوا هذيك الزيت. اذا اشنو غادي ديروا؟ غتاخذوا واحد الاناء ديال الطبخ، يعني اللي غادي نطبخوا فيه هاد المكونين، لان غادي نغليو هاد المكونين. اسمحوا لي تنصور بايد وكنوريكم بايد. دونك غادي تاخذوا معلقه من الحلبه، يعني الا درنا كاس صغير ديال الماء، هذا في اناء ديال الطبخ يعني اللي غادي نطبخوا فيه هاد الوصفه. اذا كما قلنا كاس ديال الماء، غادي نخويو فيه معلقه ديال الحلبه، وغادي نضيفوا ديك المعلقه، هذا الشيء كله نفس المقدار. غادي نضيفوا ديك المعلقه ديال الزبيب. هاد المكونين معا يعني الحلبه والزبيب ملي كنوضعوهم في هذا الكاس ديال الماء، مثلا انا درت كاس ديال الماء صغير ودرت معاه معلقه صغيره، غادي الا بغيتو تضاعفوا المقادير غديروا جوج كيسان صغار ديال الماء معاهم جوج معالق كبار ديال الحلبه وديال الزبيب. هذا غادي يولي مغلى، غادي تطبخوه جيدا، غادي تطبخوه حتى كيتبدل اللون ديالو، كطلق فيه ديك اللون ديال الحلبه. من بعد غادي تصفيو وغادي تاخذوا هذاك الماء وغتشربوه، يعني غتشربوا معلقه ديال هذا المغلى
غادي تشربوا معلقه في الصباح على الريق، ومعلقه في العشيه ملي تبغوا تنعسوا. وملي تبغيو تنعسوا دعموا هاد الوصفه بواحد الزيت اللي هو زيت الحلبه. اشنو غادي ديروا ملي غتشربوا واحد المعلقه ملي تبغيو تنعسوا من هاد المحلول او من هاد المغلى، غادي تدهنوا الصدر ديالكم بهاد الزيت. انا دابا انا دايره واحد الزيت مصايباه عندي ديال الحلبه، مصايباها في الدار معلقه منه. نوريكم غير هاد الزويته هادي انا مخليها بالعجين ديالها، هادي انا مصايباها في الدار. غتاخذوا معلقه ديال زيت الحلبه. ان شاء الله نوريكم الطريقه ديال زيت الحلبه كيفاش تصاوبوها في فيديو قادم ان شاء الله. قلنا غادي ناخذوا هاد الزيت هذا، غادي ندهنوا به الصدر ديالنا ملي نبغيو نعسوا. يعني غناخذوا معلقه من هاد المغلى اللي غليناه، وغادي ندعموه بهاد الزيت. يعني كندهنوا صدرنا شويه بالزيت ديال الحلبه، وبطبيعه الحال كتنعسوا. لان هاد الوصفه خصك ديروها يا اما في الصباح. الزيت ما كندهنوش بها في الصباح، كندهنوا فيها ملي كنبغيو نعسوا، لان اي زيت دهنا بها الصدر ديالنا للعلاج يعني ما خصكش تعرض للبرد، خاصك تكون صافي غتنعس. هذه كانت الوصفه ديالنا اليوم، كنتمنى يا ربي تكون مفيده وتكون عجبتكم، وراه صدقوني هي فعاله بزاف في علاج هذه المشاكل ديال ضيق التنفس والربو والسعال الى اخره. كنتمنى يا ربي تعجبكم الوصفه ان شاء الله وتكون مفيده لكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله من قناه وصفات مجربه. شكرا.